السلام عليكم الإخوان والأخوات. ما تنساش إلا كنت أول مرة كتفرج دير سبسكرايب ودير لايك. إلا كانوا لي لايك بزاف راه غنكمل لي كور الآخرين، ما كاينش لي لايك غنحبس في هذا الموضوع إن شاء الله. غندوزو لو سيستيم، ماشي سيستيم، كلاس دو ديفيرونسياسيون. شنو هو هاد كلاس دو ديفيرونسياسيون؟ نعطيكم مثال. هو الأول مثلا الطالب اللي كاين في السنة الثانية ولا سال السنة الثانية كيكون عنده الدوك، يعني الدوك واحد الكلاس، واحد واحد الدوغري، واحد الدرجة. ملي كمل 3 سنين كيكون عنده ليسونس، عنده واحد الدرجة. فهمتيني؟ كيفاش كتقول شي واحد عنده ليسونس؟ كتعرف المكانة ديالو، كتعرف لاش يصلح. ملي كتقول شي واحد آخر عنده دوك كتعرف لاش يصلح، وماشي شي واحد عنده الدوك هو شي واحد عنده ليسونس. صافي. نفس البلان في هاد السيستيم سي دي اللي هو كلاس دو ديفيرونسياسيون، سي لا ميم شوز تقريبا. غير هنا في القرايه، هنا في المناعه كيقول لك هنا سو سون دي موليكول دو سيرفاس كي سون نومي سي دي او بيان كلاس دو ديفيرونسياسيون. سي كتعني كلاس ديفيرونسياسيون اللي هي دي. صافي الاخوان، مازال ما مفهومش ياك؟ هي عباره، عندك خليه مناعيه، هي عباره عن موليكول دو سيرفاس. كاينه شي حاجه صعيبه في هادشي؟ راه باينه. جمله بالفرنسيه: il s'agit de marqueurs de surface cellulaire utilisés pour identifier le type de cellule, le stade de différenciation et l'activité des cellules. فاش كتشد ديك الاجازه اشنا كتعطينا ديك الاجازه ديالك؟ كتعطينا انك قريت 3 سنين ياك؟ كتعطينا انك كتقرا البيولوجي. صافي. يعني ايدونتيفي لو تيب، انت كتقرا بيولوجي. لو ستاد دو ديفيرونسياسيون عندك 3 سنين، قاري 3 سنين في البيولوجي. لاكتيفيتي دو سيلول يعني تقدر تخدم في اللابو ولا هادي، صح؟ نفس البلان. il s'agit de marqueurs de surface هاد كلاس دو ديفيرونسياسيون utilisé pour identifier لو تيب دو سيل. شنو هو النوع ديال ديك الخليه المناعيه؟ كيمكننا اننا نفرقوا ما بين هاد الخليه المناعيه وهاد الخليه هادي، ما بين خليه وخليه. لو ستاد دو ديفيرونسياسيون مثلا بحال هادوك اللي كاينين في التيميس، اللي ديجا هضرنا على التيميس. فاش قلنا فاش كنهبطوا من الفوق للتحت راه كتكون كديفلوبا الخليه، يعني الخليه كتكون كومبيتون كل ما مشينا من الفوق للتحت في التيميس. يعني كلاس دو ديفيرونسياسيون حتى هو كيتبدل، يعني الا لقينا مثلا سي دي شي حاجه، سي دي واحد الرقم، كنعرفوا انه في التيميس هاد الخليه غنلقاوها في هاد البلاصه. كنلقاو فيها واحد المخكوك عاوتاني واحد الموليكول اخرى عاوتاني سي دي 700 واخا لا 440 اللي كاينين، سي دي 17 مثلا غير هادشي مثال، ما كاينش، غير كنقول لك مثال نقدر نلقاوها هنا. مزيانين. يعني هذا هو الدور ديال هاد كلاس دو ديفيرونسياسيون اللي كيشوش بزاف البشر. هي لاكتيفيتي دي سيلول، لاكتيفيتي الخدمه اللي كدير. نعطيك مثال: CD4 caractérise les ZT helper et les monocytes. هاد CD4 مثلا، هاد 4 ما كيعنيش الترتيب على حسب الدرجه ولا القوه ديالو. جو بونس كيعني ان ديك مثلا اكتشفنا هذا هو الرابع، اكتشفنا هذا هو الثالث، ولكن يقدر يكون هذا الرابع كيسبق الثالث. فهمتيني؟ في الوظيفه وهذه ما كيهمش، ماشي دوك الارقام بحال سميات، غير سميه كامله، ما تديوش على الرقم. caractérise les ZT helper اللي هي تي 4. CD3 caractérise les ZT cytotoxiques اللي هي الخلايا سيتوتوكسيك. دونك عندنا واحد ليكزومبل هنا: CD4 caractérise les ZT helper et les monocytes اللي هي التي هيلبر اللي هي تي 4. تي 8 هادي ماشي تي 3، تي 8.
تيتمنيا كاركتيريز لي زيلتي سيتوتوكسيك. سيدي 8 صافي سالينا هاد السيستيم دو استغفر الله، هاد كلاس دو ديفيرونسياسيون. يلا ندوزو لشي حاجة أخرى. دونك الإخوان في المناعة كاينة المناعة المكتسبة والمناعة النوعية. ليمينيتي إني كتزاد مع الشخص، ليمينيتي أدابتاتيف ولا سبيسيفيك كيكتسبها الشخص عن طريق مثلا الفاكسان، عن طريق ديجا داز عليه داك لاجون باثوجين وتعرفت عليه المناعة فاش تدخل مرة أخرى كتأطاكي حيت ديجا عندها واحد الميموار. هادشي باين. دونك ليمينيتي إني عندها دي سيلول باش كتخدم، و ليمينيتي ادابتاتيف كذلك عندها دي سيلول باش كتخدم. شنو هما دي سيلول ديال ليمينيتي ادابتاتيف؟ هما تو سامبلومون هما لي زيل تي اي لي زيل بي، لي لانفوسيت تي لي لانفوسيت بي. شنو هما الخلايا ديال باش كتخدم ليمينيتي باش كتخدم ليمينيتي اني؟ هما لي لانفوسيت انكا، هما لي ماستوسيت، هما لي مونوسيت، هما لي بولينوكليير ياك، سيلول دندريتيك اكسيتيرا. فاش كتقول لي اللانفوسيت انت عاقل على حاجه، انت عاقلي على حاجه انه ليمينيتي ادابتاتيف فيها ال تي ال بي. ليمينيتي اني عندها خلايا ديالها من ما بينهم هذه لانفوسيت انكا. صح بكل بساطه بلا ما تعقدوا الامور بزاف. لي سيلول دو سيستيم امونيتير غنهضروا بصفه عامه على جميع هاد الخلايا حتى ال تي و ال بي، ولكن اولا غنبداو بلي سيلول دو ليمينيتي اني اللي هما مونوسيت، بولينوكليير، سيلول دندريتيك، سيلول انكا، ماستوسيت. الوغ نبداو بلي سيلول اللي كيديروا لينا الفاغوسيتوز. نبداو بلي سيلول اللي كيديروا لنا الفاغوسيتوز. شنو هما هاد لي سيلول اللي كيديروا لنا الفاغوسيتوز؟ هما لي ماكروفاج حتى لي بولينوكليير. المهم نبداو بلي ماكروفاج كيديروا لينا عمليه ديال الفاغوسيتوز. علاش درنا هنا وسطرنا عليها وخربقناها هنا؟ حيتاش الفاغوسيتوز هي عمليه اساسيه في ليمينيتي اني. الوغ هما لي ماكروفاج. لي ماكروفاج ديغيف دي مونوسيت سانغان. الخطط هداكشي اللي فيها. لي سيلول بروفيسيونيل دو لا فاغوسيتوز. لي ماكروفاج هما خلايا اللي هما معروفين او لا قادين بشغلهم في لا فاغوسيتوز. لي ماركور دو سيرفاس غالبا فاش نبغيو نهضروا على شي خلية مناعية خصنا نعطيو عليها ديفينيسيون. نعطيو عليها لوريجين ديالها، لوريجين، ثم نهضروا على ماركور دو سيرفاس. باش نعرفوا نفرقوا ما بين هذه وهذه، باش نعرفوا نفرقوا ما بين هذه الخلية وهذه الخلية. ديفينيسيون عطيناها، اوريجين عطيناه، ماركور دو سيرفاس. شنو هي ماركور دو سيرفاس؟ ماركور دو سيرفاس اسيادنا عندنا هاد الخلية هادي مثلا في هاد الماركور هذا، وفي هاد الماركور هذا، وفي هاد الماركور هذا. مثلا هاد الخلية واش يعني في هاد الماركور هذا، في هاد الماركور هذا، في هاد الماركور هذا. يقدروا نلقاو هاد الجوج متشابهين بيناتهم وواحد مختلف، فهمتيني؟ غير باش نعرفوا هاد الماركور دو سيرفاس كيكون عنده واحد الدور في انه يفرق لنا ما بين سيلول او سيلول. كذلك كيلعب واحد الدور في المناعة، يعني في لا ريبونس ايمونيتير كيكون عنده واحد الدور اساسي، كيلعب لينا دور
في المناعة، اولا داك لاكسيون اللي بغينا كيلعب فيه دور. من ما بين هاد لي ريسيبتور ولا هاد لي ماركور دو سورفاس اللي كيكونوا عند لي فاغوسيتوز ما يلي. الاخوان راه يقدر تحط لك في كيف سي ام كيقول لك سي دي 14 سي دي 14 يقدر يقول لك سي دي 14 راه كاين عند لي سيلول مثلا شي حاجه، ولا يقول لك لي فاغوسيتوز عندهم سي دي 15 مثلا، ما غتكوشيش. الا عطاك سي دي 14 غتكوشي. راه هاد لي ماركور دو سورفاس يقدروا يلعبوا عليهم في لي زيكزام، وشفنا بزاف ديال لي زيكزومبل يلعبوا على هاد لي ماركور دو سورفاس. واخا كتحكرهم نتا ولكن راه يقدروا يتحطوا، ولكن جو بونس واحد 60% غادي يتحطوا. اسمحوا لي نقلب على واحد السيلو. الوغ ريسيبتور كيكونوا فيه هادي ريسيبتور دي بور لي ميكروز اورغانيزم طول لايك ريسيبتور، فيه سي دي 14 سي دي 14 عبارة عن ريسيبتور بور لي زيل بي اس. هادي زيل بي اس عقلتو فين شفناهم في لي بومبس، عبارة عن بومبس. بغيتي تشوف بومبس راه غيبان لك شي بلاصة، يا اما هنا يا اما هنا، غيبان لك ولا ما عرفت في شمن بلاصة هنايا. غيبان لك داك الفيديو، نحط لك داك الفيديو، داك اللين ديال الفيديو دخل تفرج فيه الا مازال ما تفرجتي فيه، ديال لي بومبس. سكافنجر ريسيبتور، تقدر تلقى سكافنجر ريسيبتور، يقدر تلقى ريسيبتور بوغ لي سيتوكين. حفظ لي هادشي، حفظو. سكافنجر ريسيبتور حفظو، غندير لك انا حفظو. عندنا هاد الخلية هادي وهاد الخلية هادي باش يتواصلوا كيكونوا دي سوبستانس شيميك اللي كيتواصلوا بهم، كيتسموا سيتوكين. دي سوبستانس شيميك بحال قلت لك بحال قلت لك مشتقات الحليب ولا شي حاجه بحال هكاك. واحد جروب كبير كيجمع لينا بزاف ديال لي برودوي. الا قلنا لي سيتوكين هما دي سوبستانس شيميك باش كيتواصلوا الخلايا بيناتهم، الخلايا المناعيه. ريسيبتور بور لي اف سي دي زي جي جي اي جي جي immunoglobulin جي. هذا هو لونتيكور، هذه هي لابارتي اف سي، هذه هي الخلية الماكروفاج ديالنا. هاد البلاصة هادي اللي كتسمى ريسيبتور بور لو اف سي، هذا كيتسمى اف سي، كيجي كيلصق لينا هنا. هاد اف سي هذا كيجي كيلصق لينا هنا. كاين واحد الريسيبتور اخر هنا ديال اف سي كيتسمى اف سي شي حاجة، اف سي شي حاجة هنا. الا جا ما غيلصقش هنا، كيجي كيلصق في هذا اللي ديالو صافي. هادشي كيعني هاد اف سي هذا. موليكول دو سي ام اش كلاس 1 اي كلاس 2. غنجيو نهضروا على لي موليكول دو سي ام اش. سي ام اش كومبلكس ماجور histocompatibility راه ديجا هضرنا عليه. Alors, les macrophages, comme toutes les cellules de l'immunité innée, expriment un grand nombre de récepteurs tels que les PRR qui reconnaissent les pumps. هاد لي PRR بحال هذا نيت مثلا، بحال هذا راه PRR حيتاش كيكوني حيت هاد ال PS عبارة عن pumps، عبارة عن pumps. واش فهمتوني الإخوان ولا لا؟ PRR راه غير كيتعرف لينا على اش قلنا هنا. Alors les macrophages comme toutes les cellules de l'immunité innée
exprime un grand nombre de récepteurs. فيها des récepteurs. D'accord. فيها des récepteurs. بحال les PRR. هاد les PRR اش كيديروا؟ كيتعرفوا على les pumps. صافي. هاد الريسبتور هادي موليكول دو CMH كلاس 1 و كلاس 2. ما تخلطوش ليا ما بين هنا و لي ماركور دو سيرفاس. لي ماركور دو سيرفاس هادو اللي كنلقاو. هذا راه CD4 حيتاش كيكونوا هادو كنعتبروه PRR. صافي. واخا فهمتو معايا ولا ما فهمتوش؟ راه باين، غير الا بغيتو توقفو راسكم. لي ماركور دو سيرفاس هذا لي PRR عبارة عن ريسبتور دي بومبس. واش كيكون فوق ديال الخلية، فوق ديال الماكروفاج؟ ايه. صافي غنقدروا نعتبرو ماركور. هو اصلا الاغلبيه ديال لي PRR غنسميوهم هنايا يقدروا نلقاو NLR RLR CLR TLR. شتو ما غتحفظوا هذا الشيء؟ ما كنظنش انكم ما غتحفظوا هذا الشيء. ما كيتحطوش. هذا NL هذا كيتسمى لايك ريسبتور. هذا NLR نود لايك ريسبتور. RLR واحد الكلمه اللي كتسمى REG I like receptor. هاد ما نكتبهم بلا ما نفتي عليكم، راه اصلا كاين غيكونوا في بوليكوب ديالك اللي هي ريج ولا RIG I like receptors. NLR نوض من تما like receptor. الو شنو اخر؟ CLR اللي هي C type lectin receptor. هذه سهلة. TLR toll like receptor. عقلتو بهاد TLR شفناها فشي بلاصة؟ غادي نشوف كاع. ها هي هنا toll like receptor. بديتو كتفهمو شوية البلاص. Alors, هاد toll like receptor représente la famille la plus grande ou la plus importante des PRR présentes chez les macrophages. هاد les macrophages هادو les PRR فيهم كتبريزونطا بواحد الكمية اللي هي كبيرة. هادو طاغيين على هادو، فهمتيني؟ الوغ نسيت في هادو فين هي هاديك السيادنا، فين هي واحد الورقة كنا كنكتبو فيها الواسع. هاهي كنا قلنا ديفينيسيون اوريجين ماركور دو سيرفاس. نسيت واحد اللعيبة اللي هي هادي فونكسيون. حتى الخدمة اللي كدير غنهضرو عليها. الفونكسيون ديالها اصلا لمحنا ليها من الديبار اللي هي هادي سيلول فاغوسيتير اللي هي الفاغوسيتوز. هذه هي الخدمه ديال الخدمه الاولى ديال الماكروفاج اللي هي الفاغوسيتوز. الخدمه الثانيه هي بريزونطاسيون دو لونتيجين. فاش كتدخل داك لونتيجين كديغراديه كتخرج دي بيبتيد ديالو السيرفاس ديالها باش تبريزونطيهم لي سيلول دو ليمونيتي ادابتاتيف. الوغ فهاد لا فاغوسيتوز نقدروا نلقاو واحد لا فاغوسيتوز اللي كتكون سيتوتوكسيسيتي سيلولير كومبليمون ديبوندونت
les macrophages ont des récepteurs pour C3b, C4b du système de complément. هاد الهضرة اللي كنخربقونا غنعرفوها. Cytotoxicité cellulaire anticorps dépendant. واحد اللعيبة complément dépendant, anticorps dépendant. Facilitation de la phagocytose via le RFC, récepteur FC. Des IG, immunoglobulines. هاد الهضرة خصنا نشرحوها. الماكروفاج ديالنا بهداك الريسبتور اللي قلنا كلصق فيه هداك لونتيكور، كتلصق فيه هداك لونتيكور. وهادي مثلا كيكون فيه واحد اللعيبة هنا، داك العنصر الممرض اش كدير هاد الفاغوسيتوز، هاد الخلية هادي ديال البلعمية كتدخل هاد الشي كامل وكديغراديه، هادي كتسمى اونتيكور ديبوندون، كدير ليهم العملية ديال البلعمة بجوج، اللي هي اونتيكور اللي هي كومبليمون ديبوندون. الاخوان خصنا نهضرو عاوتاني على سيستيم دي كومبليمون. سيستيم دي كومبليمون كاين في الاخر ديال الكور، داكشي علاش هاد الموديول ديال المنهج مراون كيطيحوا عليك هنا مصطلحات اللي هما في الاخر ديال البوليكوب، ما تعرف واش تسبقهم ما سبقتيهم عاوتاني راه والو، خصك توخرهم حيتاش ما واخا. سيستيم دي كومبليمون الاخوان، غنشوف شي ايميله كاينه هنا، ما لقيتش. المهم سيستيم دي كومبليمون هما دي موليكول ولا دي سبستانس. مثلا نعطيك واحد اللعيبه، مثلا هذا الى عقلت عليه واحد الشيء، هذا مثلا واحد الكومبليمون كيتسمى C3b. فهمها بهاد اللعيبه هادي حتى نوصلو للسيستم دو كومبليمون ونفصلو فيه مزيان. سيستم دو كومبليمون بحال قلت لك واحد الانسان سميتو محمد، واحد الانسانه سميتها فاطمه، هذا كيتسمى مثلا C3b، هذا مثلا C4b، عاوتاني هذا كتسمى C4b. البكتيريا ديالنا كيجي هذا كيلصق هنا مثلا C3b، هذا كيلصق. كاين واحد الشي نفسه تقريبا في البوليكوبيي. هذا C4b كتجي ديك ديك سميتها البلعميات كيديرو هكا، نرسمها كيكونو هنا شي لعيبات هكا مثلا، كيكونو في هادوك السيستيم دو كومبليمون اللي هو هنا. البكتيريا ديالك السيستيم دو كومبليمون تا هو هنا، فهمتيني؟ يعني هذا كيعاون على لا فاغوسيتوز، هادشي علاش كنقولو سيستيم دو كومبليمون كومبليمون ديبوندون. بريزونطاسيون دونتيجين راه قلنا لكم كتديغرادي، كتعمل ليه CPA، كتبريزونطي لي سيلول دو لومينيتي ادابتاتيف. هادشي اللي كاين في هاد السيلول لي ماكروفاج. ننتقلوا للسيلول الاخرين.